تمام. حط الكارت في اي مكان في الكوتشينه. اهو مثلا يعني. وليكن ان افتح ايديك الاثنين، انا هفنط الكوتشينه كلها. انا ماشي. كده استحاله اعرف الكارت بتاعك فين او ايه اكيد بالظبط. طبعا، انا بقول لك ايه، هتفرمطها انا كده عشان ايه. عايز تفنطها انت؟ تمام، اه. خد فنطها. عشان ايه ما تعرفش انت اه اهو. فنطها انت برضو براحتك، هيفنطها بصوا يا براحته اهو. جدعان قدام الناس اهو كلها، الراجل كده ايه باظت خالص معاه. كده باظت. امسك كده. هو كده ما عرفش انا عملت ايه دلوقتي. انا كده استحاله اعرف الكارت كان كام، صح؟ اكيد طبعا، ده اللي بص مفرمطه. اكيد هو ده. لا خالص. بجد؟ ده طب الجوكر ده. مش هو؟ لا بجد؟ مش هو خالص. شفت؟ طلعت انت اللي صح. طب هو، طب هي دي بقى، بص استنى، هي دي. ولا هي دي. ايه ده، انا اتلخبطت. اه. طب حط ايدك التانية عليها كده، اه. ركز. هي دي. انت اخترت، قول اللي انت اخترتها في سرك ورا بعض، قولها في سرك. شايب شايب. شايب؟ اه. هي دي. بس انت دلوقتي لسه ده حطيتها دلوقتي الجوكر، ازاي اه، تبقى شايب؟ ما انت بص عليها كده. شايف؟ يا عم ما ترعبناش، احنا لسه على